الصفقة ديال حكيم زياش غتكون صفقة مربحة للوداد، ناجحة لا على المستوى الرياضي ولا على المستوى المالي. وتذكر كلامي، تذكر كلامي، ان الامور التسويقية اليوم راه نادي كبير الوداد، راه الشيء ملي كيسافر هنا ولا كيسافر هنا ولا في الشارع ولا الشيء في الولايات المتحده، شتي المحبين والانصار. يعني ما نجحش. ناجح ناجح، هذوما الصفقة هذه كينجحوا. السي ابراهيم الصفقة هذه اكتملت بنجاح، صافي نجحنا نجاح. هذا هو اللي انا بقى لا جيت نتكلم دابا، لا جيت نتكلم مع الرئيس غنقول برافو عليه. البارح والامس ولا انتقدتو سي صافي، تكلمتي على السومه، اول واحد سمع السومه كضد السومه. كنا اليوم كنقولها ونكررها، اي تمنى يبقى ويكرر لنا الصفقات، تقلبنا على الصفقات، راه كاينين، راه كيدوروا، راه الحمد لله دابا تبارك الله بالتجربة الكبيرة اللي ولات عند السي هشام يتمنى على المستوى التسييري، اليوم قادر على ان الوداد الحمد لله لا على الامور التسويقية تكلمتي، لا على الامور المربحه اللي غتولي اتجاه الوداد، لان امور ولا digital ولا التسويق ولا بزاف الامور، لان الامور دابا على المستوى المادي اللاعب يربح والنادي يربح. حكيم زياش لا جا، علاش جا؟ جا لانه غير لاعب كبير، غير في استحقاقات كبيرة وقريب كاس افريقيا ويرجع الامور سميتو ويظهر بشكل جيد، حتى ثلاث مقابلات واربعة سير العربي يتنادى عليه المنتخب، من لا؟ لانه لاعب دولي راه يجي يبرز ويدوز واحد على الاقل، راه بقى لك واحد شهر شهرين الا جا en forme واثبت ذاته وبدا يسجل بالضربات الثابتة كما قال السي العربي والتمريرات العرضية، يعني اللي كنعرفوها جيدة والتوغلات والامور والانضباط التكتيكي اللي كيتوفر عليه اللاعب بسرعة. وحنا الاولين، حنا دابا راه كل جمهور الوداد المغربي راه كلهم كيقول لك حكيم زياش مازال كيتفكروا في المنتخب، لان كاين اللي باغي يرجع، كاين لانه خلى المكانة ديالو، لان ال chiffre الموقع ديال المنتخب شحال من لاعب دابا كيدوز، ما غيديش الوقت بزاف دابا شحال من لاعب كيدوز، شحال من لاعب كيدوز دابا، ولحد الان ما وصلناش شي لاعب بحال بوفال ولا حكيم زياش. واقع وكل امانه شي واحد الوقيته تلقى بوفال هنا وحكيم زياش هنا نصيري صافي ثلاثي هجومي، ولينا صافي عارفين ثلاثي هجومي. دابا باقي السي وليد تيقلب، باقي الاختيارات التغييرات، لان دابا الى السي حكيم زياش رجع ورجع بالقوة ديالو اللي عاهدنا عليها على المستوى الكروي تبارك الله، راه حنا ما كيزلط ولا والو السي، راه والو لاعب اللي راه كنشتو دابا في التدريب ديالو مقابلات اللي شفتو في مواقع التواصل الاجتماعي، راه تابعته هاد الايام القليلة الماضية، راه باقي شاد ال forme، يرجع واحد اربعة المقابلات ولا هذا يشد ال forme، يرجع في شي اهداف السي العربي. الجماهير.